بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الخلق أجمعين، سيدنا محمد عليه وعلى آل بيته الأطهار أفضل الصلاة والتسليم. أهلا بيكم، معاكم أكرم عزمي، وبرحب بيكم في سلسلة حلقاتنا غاية وجود الإنسان. خلال ال11 حلقة اللي فاتوا حطينا ايدينا على معالم النفس البشرية زي ما وضحها لنا ربنا في كتابه الحكيم. فعرفنا ان الانسان مخلوق ضعيف، وان ضعفه ده سبب رحمة ربنا بيه وتنزيله للوحي عشان يهديه لطريقه. وعرفنا ان الانسان بطبعه لما بيمسه الضر بيدعي ربنا، لكن سرعان ما بيرجع ينساه تاني بمجرد ما يترفع الضر ده عنه. وعرفنا ان الانسان بطبعه كفور لما بتتنزع منه الرحمة، وفرح فخور لما بتصيبه النعم. وان الانسان كمان كفار بالنعم اللي ربنا عطاها له، وانه خصيم مبين بينسى اصل خلقه من ماء مهين، ولما بيكتمل خلقه بيبقى خصيم لربه معادي ليه. وعرفنا ان الانسان بطبعه عجول، فبيستعجل ويفقد المنطق والتمييز للصحيح للامور، ويدعي بالشر زي كأنه بيدعي بالخير. وعرفنا صنف من المنافقين المفسدين في الارض، اولياء حزب الشيطان، اللي هدفهم هو اضلال الناس عن سبيل الله، وافساد الارض، واهلاك الحرث والنسل. وعرفنا ان الانسان يئوس وقنوط، بينقطع امله في رحمة ربنا لما بيصيبه البلاء. وعرفنا ان النفس بطبيعتها شحيحة، وان الانسان بطبعه قتور وبخيل، وازاي نتغلب على ده بالانفاق. وعرفنا كمان ان الانسان بطبعه هلوع، لما بيمسه الخير بيمتنع، ولما بيمسه الشر بيجزع. وعرفنا كمان ان الانسان بطبعه اكثر المخلوقات جدالا، وعرفنا الفرق بين جدال الحق وجدال الباطل. وبكده نكون حطينا ايدينا على نقاط الضعف الاساسية في نفوسنا، عشان نقدر نشتغل عليها ونزكيها من عيوبها زي ما ربنا وجهنا في كتابه وقال في سورة الشمس آية 9: أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قد أفلح من زكاها. فربط الفلاح والنجاح في الدنيا والآخرة بتزكية النفس ومحاولة الإنسان المستمرة لتطهيرها من عيوبها. وهو ده موضوع حلقة النهاردة، تزكية النفس البشرية. النهاردة هنخصص حلقتنا ال 12 للتعرف على موضوع تزكية النفس. ايه هو تعريفه؟ ايه اهميته؟ وايه هي وسائل تزكية النفس؟ اولا، تعريف تزكية النفس. التزكية لغويا مشتقة من الفعل زكى، وده له 3 معاني. اولهم التطهير، والتاني الانماء والاكثار. ومنها اشتقت كلمة زكاة المال، لانها بتنمي مالك وتزكيه وتبارك فيه. وتالت معنى هو رفع شأن شيء او شخص ما في اوساط المجتمع، ومنها تزكية الناس لبعضها، زي تزكية القاضي مثلا لشهادة فلان بمعنى قبولها لانه شاهد عدل. وبالتالي المعنى الاصطلاحي لتزكية النفس هيشمل ال3 معاني، فهي عملية تطهير وتنقية للنفس من أمراض القلوب وطباع النفس السيئة لجانب الفجور في النفس. وتزكية النفس برضو تعتبر إنماء وإكثار من الأخلاق والأعمال الصالحة لجانب التقوى في النفس. وكذلك المعنى الثالث لتزكية النفس من باب رفع الشأن، فالشخص اللي بيبادر لأعمال البر والإحسان بيشهر نفسه ويرفعها ويرفع ذكره عند الله عز وجل. والمعنى اللي يعنينا هنا هو ان تزكية النفس عبارة عن مجاهدة الانسان لرغبات نفسه وفجورها وتحقيقه لمكارم الاخلاق. طيب نيجي للسؤال التاني اللي عايزين نجاوب عليه في حلقة النهاردة: ايه هي اهمية تزكية النفس؟ عشان نفهم اهمية تزكية النفس في حياتنا لازم نفهم حقيقتين مهمين جدا. اول حقيقة هي ان النفس زي ما اتكلمنا في حلقات سابقة بتتكون من جانبين: جانب تقوى وجانب فجور.
وتاني حقيقة هي ان النفس لها وسوسة على الانسان زي وسوسة الشيطان بالظبط، فبتؤمر الانسان انه يرتكب المعاصي وبتغريه بالشهوات. فنلاقي ربنا سبحانه وتعالى قال في سورة قاف الآية 16: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. وقال كمان في سورة يوسف آية 53: إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. من هنا تبرز لنا أهمية تزكية نفوسنا، لأننا لو ما اشتغلناش عليها بالطاعات والأعمال الصالحة هتشغلنا هي بالمعاصي والسيئات وتخلي مصيرنا الهلاك. طيب ايه هو جزاء تزكية النفس؟ في الدنيا ربنا هيحييك حياة طيبة. طب وفي الآخرة ربنا بيقول ان درجات الجنة العليا جزاء لمن تزكى. يقول الله تعالى في سورة طه الآيات 75 ل 76: ومن يأته مؤمنا قد عمل الصالحات فأولئك لهم الدرجات العلى جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء من تزكى. صدق الله العظيم. فربط جزاء التزكية بإيه؟ بالدرجات العلى للجنة. ودرجات الجنة العلى زي ما الرسول عليه الصلاة والسلام وصفها في الحديث اللي رواه الترمذي، بإن اللي تحتهم بيشوفوا مقام اللي ساكنين الدرجات العلى زي ما احنا بنشوف النجوم في السماء الدنيا. طب ايه هي بقى وسائل تزكية النفس؟ في 5 وسائل أساسية لتزكية النفس هنحاول ننجزها النهاردة. أول وسيلة يا جماعة هي الدعاء، إني ألجأ كده لكنف ربنا واتحصن بحصنه. واللجوء والتحصن ده ما يتمش غير بوجود صلة مستمرة ما تتقطعش أبدا. وهنا تبرز لنا أهمية الدعاء اللي هو مخ العبادة، لأنه فيه تبرؤ من الإنسان من أي حول وقوة، ولجوء الإنسان لحول الله وقوته فقط. يبقى أنت وظيفتك كراجل مسلم قبل ما تزكي نفسك تعرف حقيقة مهمة بتعتبر عمود أساس في صميم عقيدة التوحيد بتاعتك، هي إنك بنفسك وبقدراتك الذاتية ما تقدرش تحقق تزكية النفس بتاعتك، نظرا لطبيعة ضعف النفس البشرية اللي اتكلمنا عليها في الحلقة الرابعة. وبالتالي أهمية تزكية النفس بتكمن في أول خطوة تاخدها، وهي إنك تعرف قدراتك واحتياجاتك للمدد الإلهي، فتخلص النية بكده. وده اللي علمه لنا الرسول صلى الله عليه وسلم لما كان بيقول في الحديث اللي رواه زيد بن أرقم في صحيح مسلم، قال: اللهم آتي نفسي تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. تبرؤ كامل من حول وقوة الإنسان إلى حول وقوة الله. وكمان الرسول عليه الصلاة والسلام علم واحد دخل الإسلام جديد قال له يقول إيه؟ اللهم ألهمني رشدي وأعذني من شر نفسي. برضو رجع الموضوع لمشيئة الله عز وجل وحوله وقوته. الدعاء يا جماعة، أنا يا رب أمتلك النية وأمتلك أن أخذ خطوات تزكية نفسي، لكن في النهاية لو أنت يا رب بعزك وكحولك وقوتك ما ساعدتنيش مش هقدر أنجح في الموضوع ده نهائي. إدراك حقيقة أن تزكية النفس هو تفضل وإحسان من الله علينا هو بداية نجاح الإنسان في تزكية نفسه. قال تعالى في سورة النور آية 21: ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. صدق الله العظيم. تاني وسيلة هي غض البصر، إن يغض بصري عن المحارم بتاعت ربنا. وده على عكس ما ناس كتير بتظن مش أمر قرآني موجه للرجل بس، لا، الرجل يغض بصره والست كمان تغض بصرها. قال تعالى في سورة النور آية 30: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. فربط التزكية ذلك أزكى لهم، ربط التزكية بغض البصر وحفظ الفروج.
ايه ده؟ يعني التشريعات الاسلاميه مش رجعيه وتخلف ولا حاجه زي ما بيدعي الجماعه دلوقتي، لا، دي مصممه وفقا لمعرفه الله عز وجل اللطيف الخبير بخبايا نفوسنا ونقاط ضعفنا. ايوه بالظبط كده. واي حد يقول لك غير كده يبقى من اللي بيحبوا ان الفاحشه تشيع في الذين امنوا. طيب، ثالث وسيله هي الصدقه. الصدقه بتطفي غضب الرب، وكمان بتساعد على تزكية النفس، لأنك بتستدعي بيها بركة ربنا عشان تحل عليك. ربنا بيقول في سورة التوبة الآية 103: خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها. يبقى الصدقة فيها تطهير للنفس وتزكية للنفس، فربط التزكية بالنفس بالصدقة. طيب، رابع وسيلة هي ذكر الموت. لأن الإنسان لما بينسى الموت قلبه بيفضل متعلق بالدنيا ومغرور لأمانيها اللي كده كده هتزول من إيده. فالموت حقيقة يقينية لما استحضرها في قلبي مش هفرح واتغر باللي في إيدي، ولا هزعل على اللي فاتني، لأن لا، ده كده أنا هحاول أعمل لآخرتي كمان زي ما بعمل لدنيتي. مش عيب إن أنا أعمل لدنيتي وآخد بالأسباب وأحقق نجاحات، لا، أعمل لدي وأعمل لآخرتي كمان بما لا يغضب الله وبدون أن أنتهك محارم الله. أما خامس وسيلة هنختم بيها حلقتنا فما بتقلش أهمية عن الوسائل الأربعة اللي فاتت، لكن تقدر تقول إنها أصعبها، وهي وسيلة مجاهدة النفس ومحاسبتها المستمرة. أيوة، انت فاكر ان تزكية النفس خطوة هتاخدها وخلاص ينتهي الموضوع على كده؟ لا طبعا، دي عملية مستمرة لغاية لما يحضر الموت وتقابل ربك. هتفضل كده في جهد ومجاهدة وكبد وعناء وشقاء لا نهاية له إلا بالموت، لغاية لما ترتاح بقى. متى الراحة؟ قالوا عند أول قدم توضع في الجنة. امال انت فاكر ايه؟ فاكر ان الجنة اللي هي ساعة ربنا كده حاجة رخيصة؟ لا طبعا، الجنة طريقها كله محفوف بكل حاجة النفس بتكرهها، وطريق النار على العكس محفوف بكل حاجة شهوة النفس بتحبها. ايوه، يبقى مجاهدة النفس في كل وسوستها ليا واوامرها ليا بالسيئات هي الحل الوحيد. احاسبها حساب الملاكين زي ما بيقول في المثل الشعبي في مصر. زي ما تكون كده مدير حسابات وقاعد مع المحاسبين بتوعك اللي تحت ايدك بتراجع معاهم المصروفات، مش هتسيب مليم الا لما تعرف اتصرف في ايه وليه وازاي. بالظبط كده، تحاسب نفسك اللي لو ما وقفتلهاش في كل رغبة وكل هوى وكل شهوة هي عايزة تجمح فيها، هيكون مصيرك الهلاك والعياذ بالله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشكركم لحسن المتابعة وأشوفكم في الحلقات المقبلة بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله.